مطر علينا، يعني خلصت مهمتي عند اختي والجو اقسم بالله مديها. الله اكبر الله اكبر، خير اللهم صيبا نافعا يا رب العالمين. شايفين الميه على وشي؟ هنروح نعمل لنا اكله حلوه بقى، اكله حلوه اكله حلوه تدفينا. ده انا مطلعه ربع فرخه ربع فرخه من عزوم. حطي لايك يا اختي. وقعنا يا اختي، احنا كده اتزنقنا. طب بسرعه ايه، طب نطلع من حته مزحلقه. لا احنا هنطلع، خد العيال بس. لا هو عمال يمطر وانا واقفه تحت الشجره. طب اعمل ايه انا والعيال وجوزي؟ شايفين هنعمل ايه؟ هنعمل ايه؟ جيت اعمل خير جيت اعمل خير واتزنقت برضو في المطره. الفيديو اللي انا نزلته انا مش عارفه هنزل ده ولا ده الاول. وبرضو احنا في الغيط، المطر برضو كان نازل علينا، بس عايزه اقول لكم يعني بندعي دعوه حلوه. اللهم صيبا نافعا يا رب العالمين. يا رب ارزق كل مشتاق واعطي كل محتاج يا رب العالمين. انا ماشيه بطيني والله عشان الميه، المطر زنقنا هنا. يا رب ارزق الجميع واصلح حالي وحال كل الجميع يا رب العالمين، اللهم امين يا رب العالمين. يلا نركب الموتوسيكل ونتوكل بقى عشان هي مش هتبطل هتزيد. حطوا لنا اللايك بقى وتعالوا بالربع فرخه اللي عندنا. انا مطلعه قبل ما اجي من الفريزر ربع فرخه وجناح فراخ، هنعمل منهم عزومه كبيره، عزومه والجو بيمطر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. احلى اخوات واحلى امهات كل الناس الجميله اللي بتتابعني من جوه مصر ومن بره مصر وجميع انحاء العالم، بحبكم في الله يا احلى اخوات في الدنيا. شرفتوني ونورتوني في قناه اسرار تيوب والقناه التانية حياه ورده البسيطه. بحبكم في الله. بصوا بقى زي ما انتم شايفين دي اللي انا عاملاه ده من صدر فرخه. طب عاملاه من صدر فرخه يا ورده؟ ايوه والله، هي كان عندي في التلاجة في الفريزر صدر فرخه واحد بس، وكمان كيس من الجناح. ورجعت بقى من عند اختي كده بعد ما شربنا المطر وانا بنفس العبايه وبنفس الطرحه. قلت بقى ايه، لازم ان نعمل الاكل بسرعه علشان كان الجو برد جدا ومحتاجين ان احنا ناكل عشان نتدفى. شربنا هوا جامد، وانا كان معايا طبعا العيال الصغيرين. ماشي. الصدر فرخه هعمل عليه ايه؟ هعمله بقى بطريقه حلوه كده، كفته تنفع معاكي بقى اكله شتويه، وتنفع معاكي في عزومه رمضان، تنفع معاكي في عزومات تانية سهله جدا جدا. ومعايا كمان الجناح. قلت بقى الجناح هظبطها كده اهو، يعني الجنح اللي هو ايه ملوش لازمه هشيله، والكويس هسيبه. ومعايا خضار، معايا بطاطس ومعايا جزر ومعايا فلفل وشطه، وبشرت كمان حبيتين من البطاطس. قلت بقى ايه اهي اكله هنمشي بيها، وفي نفس الوقت وفرت، وكمان استخدمت الصدر فرخه بتاعي في حاجه مفيده وحلوه، مش ان انا مجرد ان انا اعمله مثلا شاورما ولا اي حاجه كده، لا يعني بنغير برضو. انا الاول هعمل الجناح واتبنها. معايا معلقه من الفلفل ومعلقه من البابريكا ونص معلقه كمون ومعلقه من الملح، وكمان شويه كده من الايه من الكاري من قصدي الكركم. ماشي. وعصره ليمون. وحطيت اللبن بدل الزبادي لان ما كانش عندي زبادي. اللبن لما تحط عليه التوابل خلاص بيتقل وبيبقى زيه زي الزبادي بالظبط. وهحط بقى فيه الجناح، وهنقص 3-4 معالق منهم علشان هبقى اتبل بيهم الخضار، واحط الباقي بقى كده في قلب التتبيله. ماشي. ومعايا بشرتلي كده قد نص كيلو بطاطس علشان هعمل بيها الحشوه بتاعت الصدر فرخه. عايزه اقول لكم ان الاكله النهارده جميله جدا، وولادي حبوها قوي، وبجد بجد روعه. جربيها وهتعجبك قوي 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 ان شاء الله. ناوي اعملها برضو من اكلات رمضان باذن الله، لانها سهله وخفيفه على المعده. انا معايا الصدر فرخه كده قطعته، كان في الفريزر والله، كان منسي كمان. تخيلوا من الفراخ اللي انا كنت مربياها في البيت التاني كنت ناسياها في قلب الفريزر. فطلعتها بقى كده، فكت على بال ما رجعنا. قعدت بقى كده اهي اقطعها كده بالسكينه من العضمايه اللي كانت فيها وبجهزها. وكمان من السقعه انا نقعه حمص، برضو هعمل شويه حمص لان الجو ساقع جدا جدا يعني. جبت الكبه بتاعتي وهحط فيها بقى ايه، معايا ربطه بقدونس انا غسلاها وكنت حطاها في الطبق، ورحت جايبه ايه قرن فلفل كمان اخضر او احمر اللي عندك. انا هحط ده وده. ورحت جايبه بقى ايه الصدر فرخه بتاعي، قلت هفرمه بقى في الكبه وانعمه، وهحط عليه برضو معلقه من الشطه هريسه. انا دايما عندي الشطه هريسه انتوا عارفين عندي بزياده. ماشي. وانا كده ايه بشرت البطاطس، نص كيلو بطاطس. طبعا انا بشرت البطاطس في الاول، كان المفروض اعملها في الاخر عشان لونها ما يغيرش، عشان كميه الحديد اللي فيها. انتي خلي البطاطس معاكي اخر حاجه.
ماشي. ما تعملهاش اول حاجه زي ما انا عملت، بس عشان كنت مستعجله وكان مخي مفيهوش تفكير. ماشي. ضربت بقى كده ايه صدر الفرخه بتاعي في قلب الكبه. خليتها بقى كده حمرا وخضرا، يعني فيها قرن فلفل وفيها كمان بقدونس وفيها شطه من اللي هي الهريسه اللي انا عاملاها، اللي دايما بستخدمها في اي حاجه في البيت، تتبين بتنجان، تتبين اي حاجه. كمان الجبن، الحاجات دي كلها بحتاجها عندي. الشطه الهريسه، الشطه دي بتكون سحر في البيت. هشيل بقى كل حاجه من حواليا، وادي بقى الكفته بتاعتي بتاع صدر الفرخه. هحط معلقه من الفلفل ومعلقه ونص كده من الملح، وكمان هحط بابريكا، وهحط ايه حاجه من الكمون. ماشي. وكمان بهارات فراخ، حطي بهارات الفراخ اوعي تنسيها، ومعلقه من الثوم والبصل البودر. ورحت بقى ايه عجنها في بعضيها، وخليتها بقى تجانست كده، وخليتها بقى ايه زي الفل، وبقى لونها والطعم بتاعها حكايه. ماشي. الطريقه اللي احنا هنعملها بيها بقى دي هتبقى جميله قوي. عجنتها كلها كده زي ما انتم شايفين، وبما ان هي ساقعه وكانت في الفريزر فهي متماسكه نفسها. لو هتعمليها في الصيف يبقى لازم تحطيها في التلاجة شويه. ماشي. فانا ركنتها بقى كده على بال ما اعمل الحشو بتاعها. بصوا بقى البطاطس منها لون، بعد اللون بتاعها غير شويه علشان خاطر انا كنت بشربها في الاول زي ما قلت لكم. هشوح بقى البطاطس كده في معلقتين زيت ابيض كده خفيف، وبعدين رحت نازله بقى ايه ببصلايه صغيره وقرن فلفل برضو كده عشان تديها لون. وعندك بقى ايه شطه حمراء برضو حطي زي ما تحبي، وحطيت معلقه من الكمون ومعلقه من البابريكا ومعلقه من البهارات الفراخ برضو والكمون حاجه بسيطه. ماشي. وكل ده شوحته على البوتاجاز بسرعه كده زي ما انتم شايفين. بعملتها اكله شتويه جميله جدا والله العظيم. عجبت جوزي وعجبت عيالي، فعشان كده انا مبسوطه وبقولك اعمليها. برضو احنا كلنا بقى رغم ان انا بعمل روتين وكده، بس كروتين واكله وحاجه تستفادي بيها. ان مثلا حاجه موفره، انا بحب دايما الحاجات الاكلات الاقتصاديه، لان انا ست بيت عاديه. مانيش مثلا ان انا بقدم وصفات اكل، لا، انا بقدم لكم ان انا ست بيت عاديه، وفي حاجات انا بعملها حابه ان انتي تشاركيني فيها وتستفادي منها. ماشي. انا كده عملت الحشو بتاعي، قلت بقى ايه هجهز صينيه الجناح معايا. قطعت كده البطاطس زي ما انتم شايفين، وقطعت فيها جزر. طبعا البطاطس طبعا هتتاكل قبل الجناح، عايزه اقول لكم كانت عسل عسل عسل. وانا عاينه لها كمان 3 4 معالق من التتبيله، بحيث ان انا ايه اعملها فيها. ماشي. هشيل بقى كل دوت، والجزر هقطعه عليه. طبعا انا حاطه عليها ليمون، مش هحط حاجه تاني، يعني انا حاطه ليمون. انا بقى بعد كده هحط عليها التتبيله واسيبها تتبل شويه. ماشي. واحط عليها معلقه من الزيت وبتاع عشان مش هحط زيت تاني. انا بقى بقول لك كل دوت ليه، لاني احنا كلنا كستات بيوت بنحتار في الاكل، وممكن تكون عندك في الفريزر بتاعك او في التلاجة بتاعتك حاجه بسيطه وما انتش عارفه تعملي بيها ايه. كلنا كده، فبنستعان ان احنا نتعلم من بعضينا. يعني انا ممكن اتعلم من حد زميلي عادي، يعني مش هقولك ان انا بسم الله ما شاء الله ان انا اسم الشيف براك اكيد لا. اكيد كلنا بنتعلم من بعض. انا ممكن حد من متابعيني، واحده فيكم اشيلها على راسي من فوق، ممكن تكتب لي اي حاجه في التعليق استفاد بيها. يعني ممكن حد يقول لي حاجه استفاد بيها، مش عيب، كلنا بنتعلم من بعض. فاهمني؟ فكنت انتوا مثلا حد اتعلم مني في حاجه، اكيد انا بتعلم في حد اكبر مني. حد مثلا ممكن يكون يعرف حاجه انا ما اعرفهاش، فكلنا بنستفاد من بعضينا. بس فاهمين؟ ادي اللي انا اقصده. بصوا بقى صينيه الجناح بقت عامله ازاي. بقت صينيه حبه جناح صغننين كده اهوت، كانوا في كيس. بصوا بقى بقت صينيه تتاكل جنبها جنب الرز والحاجات دي كلها. حاجه كتوفير، وفي نفس الوقت انجزتك وحاجه حلوه يعني اللي هو اقتصاديه. رصيتها بقى ورحت حاطه بقى شويه ميه في قلبيها، وحطيتها في الفرن. تعالي بقى كده جبنا الكفته بتاعتنا. حطيت طبعا بقطعتها كور، وجبت كيس من بتاع التلاجة قطعته كده وفردته، وبفرد عليه الكفتة بتاعتي، واحط بقى الحشوة والم الكيس اقفل بيها الحشو بتاعي كده، بتبقى كورة جميلة زي اللي انتوا شايفينها في قلب الصينية دي. حاجة جميلة جدا جدا وسهلة وسريعة، وتشرفك في عزومة، تشرفك انك تفرحي حد من عيالك بيها. يعني حاجة جميلة جدا بصراحة، جميلة وعجبتنا جدا جدا، وما بتاخدش سوا ولا اي حاجة. اهو الكيس بيساعدني ان انا افردها، الكيس بيساعدني ان انا افردها. وبحط بقى الحشو بتاعي كده. طبعا انت حابة تضيفي حاجة في الحشو مفيش مشكلة، انا عملت اللي موجود في بيتي بأكلة بسيطة جدا جدا. واخدين بالكم؟
بس هو ده اللي انا اقصده. الكيس بقى بلفه كده علشان يقفل لي الكوره بالحشو بتاعها، علشان ما تفكش مني ولا يجرى لها اي حاجه. انا عملت 6. الصدر فرخه عمل لي 6 كور على عددنا احنا، يعني كل واحده خد كوره من الكفته دي. خد واحده يعني، تمام. احنا 6، احنا 6 افراد. يعني صدر فرخة عمل لك غدوة اقتصادية جميلة جدا جدا، موفرة شتوية، فيها كل الصفات الحلوة بصراحة. اهو عملتهم كلهم قدامكم علشان اوريكي انا عملتها ازاي. بصوا انا بضمها كده بالكيس علشان تطلع معايا، يعني زي ما انتوا شايفين متماسكة وما تفكش مني لا في الفرن ولا تفك مني دلوقتي. اخر واحدة كده بعملها. طبعا الصينية كبيرة وانا ايه مرضتش احطهم في صينية اصغر علشان خاطر يبقوا ايه تاخد راحتها كده في السوا، ما يبقوش ملزقين من بعض وما اجي اطلعهم واحدة فيهم تنجرح، ما كنتش عاوزة كده. اهو زي ما انتوا شايفين كده، شايفين؟ بصوا بقى معايا ايه بقى. هشيل كل الحاجات اللي جنب دي. معايا صلصة العادية اللي احنا بنعملها لأي أكل عندنا، ماشي، اللي هي معمولة ببصل. هسقي بقى كده الكفتة بتاعتي بالصلصة ديت، وهحطها في الفرن. كل الصلصة اللي معايا حوالي 5 حبايات طماطم، ضربتهم في الخلاط، وبصلاية وسبكتها تسبيك عادي، وحط لها التوابل بتاعتها العادية. حطيتها بقى في الفرن، خدت السوا بتاعها، ولما طلعت حطيت على وشها جبنة ايه ميكس كده. يعني هي اللي موجودة عندي كانت جبنة ميكس. عندك بقى جبنة موتزاريلا، جبنة شيدر، جبنة ميكس، اي نوع جبن عندك حطي. طبعا حطيت كتير لان كنت حابة لونها يبقى مختلف شوية، فانتي طبعا لو حطيتي كمان جبنة موتزاريلا بس هتبقى لها مطة معاكي كده وتبقى حلوة. بس اللي عندي انا عملته، حطيتها في الفرن خدت لون. بصوا بقت زي بقى مسكرته مسكرته. كل ده اتعمل في نص ساعة يا جماعة، أكلة سريعة في نص ساعة. بصوا بقى كده بغرف الرز. جبت طبق صغنن كده، بولة صغيرة، بشكل بيها شكل الرز. عادي انا عندي اشكال تانية للرز، بس انا حبيت ان هو الطبق يبقى صغير جنبيه واحدة شبهه، يعني كرة صغنونة مع كرة صغنونة، تبقى في التقديم شكلها حلو، جميلة بصراحة. أكلة شتوية جميلة، يا رب تكون عجبتكم، تقدروا تستفادوا بيها زي ما أنا استفدت بيها. بصراحة جميلة جدا وعجبتني، وقلت إن شاء الله بإذن الله على طول هعملها لما يكون عندي صدور فراخ. وفي أكلات أنا ما بحبهاش بالصدور الفراخ بصراحة، يعني لأن صدر الفرخة دايما يبقى ناشف كده. لو ما كانش بانيه يبقى نشكل، بدل ما على طول نعمل صدر الفرخة بانيه زي ما أنا كنت بعمل، لا ممكن نقدر نعمل بيها كفتة. يعني مش كل اللي عندهاش صدر فرخة عندها صدر فرخة ما تعرفش تستخدمه، لا نستخدمه، ده احنا ستات بيوت ذكية برضه وبنتعلم من بعضينا. حطيت بقى كل الرز كده زي ما انتوا شايفين، كل طبق عليه واحدة، وكمان صينية اللهم صل على حبيب محمد صلى الله عليه وسلم، صينية الجناح في الفرن. اهو بصوا بقى القصد بتاعي في التقديم روعة. وهحط بقى ايه، هزينه كده وجرنشه كده بالبقدونس بس. نكسر الالوان الابيض مع البامبا كده. وده بامبا يا ولاد؟ مش عارفه، ذهبي. بامبا، انا عندي عمش الوان ولا ايه؟ بصوا، والاكل جميل وبيدخن بقى. عايزه اقول لكم ولادي كانوا ماسكين في ديلي، يا ماما احنا جعانين، يا ماما احنا جعانين. كنت بعمل بسرعه والله، يعني الحمد لله ان ربنا يعني ايه سهل لي الامر بصراحه، وخلصت على طول. وانتم طبعا اكيد كنتوا سامعين صوت العيال في اول الفيديو. بس كده الاكل بتاعنا كده يعني بقى زي العسل، والله العظيم حاجه شياكه، حاجه الاجه يعني، حاجه الاجه. يعني ايه الاجه يا وليه؟ بقطع لكم واحده كده عشان تشوفوها، يعني متماسكه في نفسها، ما هياش مش مكتومه ولا اي حاجه. بسم الله ما شاء الله. بصوا بصوا بصوا، حاجه مسكرته يعني، حاجه مسكرته يا مسكرته. حطي لي اللايك يا مسكرته، اوعي تنسي لي اللايك، وشيروا يا جماعه، يعني شاهدوا لي الفيديو يا جماعه. أنا يعني اقول ايه دلوقتي، انا اروح اقطع هدوم في الشارع؟ هتبقوا مبسوطين يعني لو قطعت لكم هدوم في الشارع؟ شاهدوا لي الفيديوهات بدل ما اقطع هدوم في الشارع. اكيد مش ههون عليكم يعني، صح؟ اعملوا شير وابعتوا لبعضكم. واحده من متابعيني كانت بتقول لي يا ورده اعمل شير ازاي، يعني في كلمه اسمها كلمه مشاركه تحت الفيديو، هتضغطوا عليها وهتبعتي مثلا على الواتساب، على الفيسبوك، لاصحابك، لاهلك كده واصحابك وحبايبك، بس تبعتي لبعضكم كده الفيديو كده، ان شاء الله تنسطروا. ادي صينيه الجناح بتاعتنا طلعت،
والاكل بتاعنا بذمتكم مش عزومه؟ دي عزومه ولا مش عزومه؟ ها قولوا لي الحكم لكم انتوا. حاجه مسكرته وحاجه مسكرته وحاجه مسكرته الرز معمول بسمنه بلدي وحاجه عسل. حبايب قلبي انا بحبكم في الله والله، وما اضحكش غير معاكم، بحسش بنفسي غير معاكم. ربنا يخليكم ليا ويديمكم عليا نعمه في حياتي. ويا رب يكون الفيديو عجبكم ونال رضاكم، وما يكونش الفيديو يعني تقيل على قلبكم. ودايما انا موعوده يوم المطر ما اروح عند امي عند اختي، يعني المطر تبهدلني، اتوعدنا بكده والحمد لله. بحبكم في الله يا احلى اخوات.